الإخوان الأعزاء، السلام عليكم كلكم. أخوات والإخوة الأعزاء، أنا بغيت من الواجب نشكركم شكرا بزاف، وشكرا لكم على هذا الحضور القوي والمكثف. وإذا كان يمكن لي نقولها لكم 1000 مرة شكرا على هذا الحضور وعلى هذا الاحتضان القوي. لذلك أنا بغيت نحييكم جميعا، وبغيت من خلالكم نوجه تحية التقدير لساكنة مدينة تازة، المدينة المناضلة المقاومة العاصية على التركيع والإدلال. ولقينا التاريخ إحدى من المدن العاصية عن الإدلال وعن التركيع. وبغيت من خلالكم كذلك، وهذا واجب، نوجه تحية لكل الساكنة ديال إقليم تازة، ولكل الناس اللي حاضرين معنا هنايا من القبائل ديال تازة، القبيلة ديال برانس وديال تسول وديال غياطة وبني ورين وهوارة وبزناية. وانا بغيت نكشف لكم واحد السر ما تعرفوه، يمكن ما يعرفوه. انا الوالده ديالي الله يرحمها برحمه الله راه خرجت الى دار البقاء من بزناية. ويا للمفارقه، انا نعترف لكم بانه يمكن عاد اليوم فهمت مزيان السي كريم الغمس اللي كان كيتكلم بديك الحرقه وديك الحراره، لانه وقتاش ما جا البرلمان هو والحاج غمس تازة ساكنه تازة اقليم تازة. انا عاد فهمت واحد المفارقه. يا المفارقه، كاين شعور واحد بحال تازة، اللي كنقول تازة ماشي المدينة، اقليم تشكو وتستغيث وتشعر بالحكرة وبالتهميش وبالإقصاء. أنا نقول لكم أخوتي، رفعوا راسكم عاليا، وبغيت من الأجيال اللي في السن ديالي ولا اللي في كبار شوية على السن ديالي، المثقفين والمتعلمين اللي فاهمين التاريخ يقريو وليداتنا الشباب اللي حاضرين بأن هذه المدينة هذه اللي قلت، ما كنت كنوزن الكلمة ديالي، اني قلت العاصية على الإدلال والتركيع، كانت وحدة من أقدم المدن المغربية اللي ماشي فقط لعبت الدور على مدى تاريخ ممتد وعريق من تاريخ الأمة المغربية في الدور ديال جسر التواصل والتفاعل بين الشرق والغرب، ولكن كانت واحدة من المدن اللي خلات الراية المغربية خفاقة في السماوات ديال المغرب لأجيال ولأجيال. يكفيكم فخرا أن مدينة تازة تكلم عليها ابن بطوطة في مذكراته، وتكلم عليها ابن خلدون، وتكلموا عليها علي بن المشرقين، وراه الأستاذ الشاعر قبل قليل كان يريد أن يلفت انتباه ديالكم إلى أنه عندنا في تاريخنا في هذه المنطقة اللي لعبت الدور كما قلت، ماشي فقط أنها بصمات وساهمت في صياغة الشخصية المغربية وتمغربت، ماشي فقط لعبت الدور ديال الجسر ديال التواصل والتفاعل بين الشرق والغرب، ولكن لعبت الدور في قلب المقاومة اللي كانت القرطاس ديالها يلعلع في جبال الريف أيام المقاومة ديال عبد الحليم الصافي. ولدينا ما يدعونا إلى الشعور بالافتخار، ويمكن الشعور بالزهو الدور اللي لعبوه الأجداد ديالنا والآباء ديالنا في الإبقاء على راية المغرب في الوقت اللي كانوا عدد من الخونة وعدد من